يا جماعه ناخد حاجه اسمها المدود. المدود ما ينفعش تضرب لي خبط لزق الثلاثه مع بعضيهم، ده اكبر غلط. هبدا الاول مد بالالف، اتمكن منه واتملى كويس جدا، تمام. نبدا بعدين مد بالواو، بعدها المد بالياء. المد بالالف بيقعد معايا قد ايه؟ اقل حاجه اسبوعين 3، اقل حاجه هو 3 اسابيع بقى بالظبط، تمام كده. املى كل يوم، اقرا الكلام ده كله زي ما انا هعرفكم دلوقتي. انا عندي دلوقتي ابني هيقرا، تمام كده. انا خلاص عارف المد بالالف بيكتبه مرتين زي ما انتم شايفينه كده بالشكل ده. بعد كده اقول له سا، ها، سا، سا، خلاص يا مس. ع، هقول له ع، طا. بدي الحروف الاول بالفتح، بفهموا ان مد الالف ده بيحب الفتح، بيحب الايه؟ الفتح. هقول له طا، ها، ب، اخطف طويله، ب. وطبعا لازم يكون مدي قبليها الحلقات الطويله والحلقات القصيره كده، ده مقطع قصير وده مقطع ايه؟ طويل. عايزه اقرا بقى، اقرا ازاي؟ ها، س، اكتبه بالشكل كده، س، ها، سارة، سارة. يبقى انا كده بعمل ايه؟ بمشي بالراحه كده وبهدوء، س، وابدا الزق مع المد، سارة، سارة. اللي بعديها قا، بخطف مقطع ايه؟ ده مقطع قصير ولا طويل؟ لا مقطع قصير. قا، قا، قاضي، قاضي، قادم، ها، غا، غا، غاري، غارب. يا جماعة نقرأ مع بعضنا تاني آخر حاجة بقى كده، ما، ما، ماري، ماريدو. على بعضها اخطفها، ماريدو. برافو عليك. ها، شا، لا دي شا، دي شا. برافو عليك، مقطع قصير اخطفها، شا، شاري، شاري، برافو عليك. يبقى انا عملت اول حاجه، قرات الاول بالفتح لوحده، وبعد كده قرات بالمد، ورجعت تاني عملت، فهمت ان في حاجه اسمها مقطع قصير ومقطع ايه طويل، وده هتلاقي درس مخصوص في المقطع القصير والمقطع الايه الطويل. طبعا هنا دي قراءه، بقرا كده حرف بحرف لحد ما يتمكن، وبعد كده بخليه يقرا الكلام ده كله لوحده كده، الكلمات دي كلها ايه لوحدها. وكده نبقى خلصنا المد بالالف، فهمناه ان الالف بتحب الفتحه، ان فيها حاجه اسمها مقطع صغير ومقطع طويل. يا جماعه إن التاسيس بيبقى عايز بالراحه وهدوء، وخلي عندك يعني خليك زي ما بيقولوا كده بيسموها برود، بارد، بالراحه كده خالص. المد بالالف بيبقى معاه فتحه، في حاجه اسمها مقطع قصير وحاجه مقطع طويل، وقرأ مره بالشكل ده، وبعد كده قرأ اول ما يتمكن يقرأه ايه بالشكل ده. خلاص، ما تنسوش اللايك والشير واشتراك في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واستنوا ان شاء الله فيديوهات تانية كتير جدا جدا، واي فيديوهات انتوا عايزينها اكتبوا لي في التعليقات وانا ان شاء الله هشرحها لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.